السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. سلام البنات، سلام كبيدات، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه. اليوم جبت لكم واحد الوجبه غزاله بزاف. الا توحشتي بسطيله ديال الحوت جربي هاد الوصفه اللي غنديرها ليك، وغادي بحال كتاكلي بسطيله غزاله بزاف وبنينه ما تشبعوش منها. غنقدم المقادير. بسم الله. عندي الشعريه ديال الشينوا اللي شديتها وسلقتها وقطعتها طريفات صغار، ها هما بحال هكايا. عندي الفلافل، عندك حمراء عندك خضراء ديرهم. انا عندي الخضراء والصفراء درتهم. عندي الزيتون مقطع خضر. عندي ضامه ديال الحوت توفر عندك، وهذاك ما متوفرش عندك ما ديرش. عندي الفرomاج، عندي حك ديال الطون، عندي شويه ديال الثومه، عندي الشامبينيون ها هو اللي قطعته، وعندي البيشاميل ها هو صوبته. انا كندير عيش ساشيه مع الحليب اللي كتباع ب5 دراهم. هذه ها هي صلصه البيشاميل. الا ما عندكش غديري البيشاميل اللي كنصاوبوه دائما 3 المعالق ديال الزبده مع 2 معالق ولا 3 ديال الدقيق والحليب. غنبداو على بركه الله. ها هي الشعريه. بسم الله. غنديروا الفلفله، الزيتون قطع، ثومه ها هي، شامبينيون. هذه زوينه غتعجبكم بزاف، غتعجب الدراري وليداتكم. غنشد الطون عندك ديال الزيت اولا ديال المطيشه اللي بغيتي نتيا، اللي كتبغي نتيايا. انا خديت ديال المطيشه حتى هو. غناخذ الضامه ديال الحوت، شفتها بحال هكا. غناخذ الملح على حسب الذوق، شويه الابزار، شويه التحميره، غندير شويه ديال الخرقوم، شويه ديال السكينكير، وغنبدا نخلط هاد المقادير كامله مزيان حتى تتجانس. هذيك الشعريه تاخذ هاد الفلفله تخلط مزيان، الطون، الضامه، بحال هكا. بغيتي ديري الحار ديريه على حسب الذوق ديالك. بغيتي ديري ديك صلصه الصوجا اللي متوفر عندك تقدي ديريه. انا غناخذ شويه ديال الهريسه بحال هكا، وغنزيد عندك صلصه الصوجا ديريها، ما متوفراش عندك ما ديريهاش هكا. هذه راه زوينه والله، وتجربوها ثقوا بيا غادي تعجبكم. غادي تبقاو تجربوها غتعجب وليداتكم، غزاله بزاف. الا عندك القرعه محكوكه حتى هي ديريها، حتى هي كتجي زوينه مواتيه مع هاد الفلافل وهادشي. ها هما انا وريتكم دابا خلطت مزيان تولي بحال هكايا. ها هي خلطه. كنشد واحد المول
كندير فيها التفريشه هذه. بسم الله هكا بحال هكايا. انا كنخدم بايديا كنظن كاع المغربيات تبارك الله كيخدموا بيديهم هكا. كنفرش بحال هكايا هكا هكا هكا. كنقاد صافي. كنجيب البيشاميل ها هما هيا. كنبدا نوزع البيشاميل على هاد الشعريه كامله. بحال هكايا. كنقاد في الجوانب في كل شيء بحال هكا. عاود نكمل هذاك الشيء اللي بقى ليا. نتمنى تجربوها يا ربي وتعجبكم هاد الوصفه. كنتمنى انكم تدعموني باللايكات، بارطاجيو الفيديو باش يستافد كلشي، وتضغطوا على الجرس. واول حاجه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انا كنتمنى درت هاد القناه على وديتي وعلى ود بنتي. كنتمنى تطلع. انا كنت صافي كنت غادي نوقف حيت ما لقيتش واحد المهم ما لقيتش واحد الدعم، ولكن كنقول لا نكمل حتى نشوف. انا كندير وصفات طبيعيه كلشي مفيد ماشي شي حاجه. كنتمنى من الناس تكون خفيفه على قلوبهم وتعجبهم الوصفات ديالي. من بعد ملي كديري هاد البيشاميل تقدروا تصاوبوه عادي الزبده مع الدقيق مع الحليب. زيد عليه 2 فرماجات اولا ديري هذه اللي كتباع ب5 دراهم ساهله دغيا كتعاونك. نتمنى دغيا ديريها كتباع ب5 دراهم راه معروفه دابا ولات. صافي غنشد الفرomاج هذا تا هو كيتباع 5 دراهم. انتي الفرomاج اللي عندك ديريه. عندك الفرomاج الصفر ديريه، عندك الموتزاريلا ديريها، اللي عندك اللي متوفر عندك في البيت ديريه. كنشد الفرomاج كنحكو. من بعد ملي كتحكي الفرomاج على هذه كامله كتدخليها الفران، كتخلي هذاك البيشاميل والفرomاج حتى يتحمر وكتقدميها. انا غنبقى نوريكم الشكل النهائي ديالها ان شاء الله من يطيب. ويدات ها هو الشكل النهائي ديال الطبق. ها هو كيجي غزال وبنين ما تشبعوش منه. جربوه. نتمنى لكم تجربوه. لايكات البنات يلا لايكات الصحه والراحه. السلام عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.